ده طريق عمي نستنى الحكومة على راسي من فوق للساعة 1 إذا طلع اتفاق خلصوا سلموا أسلحتهم وسلموا الجرحى وسلموا القتلاء، سلموا ما سلموا الساعة 1 يا نيلهم يا نموت موتة واحدة يا ناخذها منهم. ما عاد نصبر عليهم أكثر من الساعة 1 للأمن العام. هسه الناس تكتفوا وترجع وتخلص شغل للأمن العام على راسي من فوق، ومن بعد الساعة 1 يا نموت كنا يا نطيب كنا. هذا شأن بلد، شأن 30 مليون وواحد واثنين. قالوا واحد يستاجر بس يا شباب العصر بس لا العصر يا شباب لا العصر قلنا لازم يكون منتصف لازم يكون ما بعرف عليه وهو عبيد السعيد